سورية. شكران مرتجى، مساء الخير. شكران، ألف حمد لله على سلامتك. بعرف أنك مريضة جدا ولكن أصريت تكوني معنا على الهواء الليلة. شكران، تفضلي. مرحبا. مرحبا، شكران. للأسف ما بقدر أقول مساء الخير لأنه لا خير يحمله هذا المساء. للأسف. تحية إليك ولكل الموجودين معك. شكرا انك عم فتحتي هذا المنبر حتى يسمعوا الناس صوتنا، العالم يسمع صوتنا. ارجوكم فكوا الحصار على سوريا، ارجوكم ارفعوا العقوبات على سوريا. في اطفال، نحن بحاجه اغذيه، نحن بحاجه ادويه، نحن بحاجه كل شيء، كل شيء. الحكومه والبلد، الحكومه استنزفت كل ما لديها خلال 12 سنه، الحكومه استنزفت كل ما لديها، والشعب استنزف كل ما لديه، وخاصة الصبر واحساسه بالعجز في هذه المرحلة لا يوصف لا يوصف لا يوصف. نحن ما في غير عم نفقد اهلنا وناسنا. شو بدي اقول لك؟ يمكن انا كان منيح الله كتب لي الامر حتى اقدر اكون معك وارفع صوتي. ارجوكم ساعدونا. نحن ما عم نشحت، هذا حقنا الطبيعي كبني ادمين وكبشر وكناس وكسوريين، كبلد ساعدت الجميع. ما كانت الا ابوابها مفتوحه للجميع، وهذا واجب. فالرجاء، كنا بالحرب اصطفافات سياسيه وما الوضع، وهي القصص اللي كانت كلها دمرت البلد. الان في موضوع انساني، نكبه انسانيه، كارثه انسانيه. اياكم والاصطفاف يا جماعه، ارجوكم حركوا انسانيتكم، تبرعوا لو بليره واحده، لو بدعاء، بس حسسونا انكم معنا، حسسونا انكم معنا لو لمره واحده من 12 سنه لهلا. خليكم معنا، نحن بحاجه انه نلاقي في حدا معنا. نحن 12 سنه ما كان في حدا معنا غير الله سبحانه وتعالى، والقلائل القلائل القلائل. بكفي فلان مع فلان، خلاص الناس عم تموت. أفضل حتى اللي عم يموتوا بتركيا أغلبهم سوريين، هربوا من الحرب، لسه مع فلان، يمكن هذا يكون مع علان وقفات، ولو يا جماعة، ولو إذا بالموت ما كنا إيد واحدة، إنت بنكون إيد واحدة. نحن بحاجة لفيول، نحن بحاجة لأدوية، نحن بحاجة لحليب أطفال، نحن بحاجة لملابس، لغذاء، لماء، لكل شيء تتوقعونه في هذه الدنيا نحن بحاجة له. وأهمهم الكلمة الطيبة. وحدا يطبطب علينا وعلى وجعنا ويقولنا نحن معكم لو بالكلام. الممثلة اشتوا هذا الوجع بكثير، اشتوا هذا. أرجوكم. الممثلة شكران مرتجى الإنسانة، وجعك وجعنا. سوريا يا جماعة، حلب أغلب على الأرض يا جماعة، حلب أغلب على الأرض صار. حلب بالأرض يا جماعة، 3/4 بالأرض، 3/4 بالأرض حلب، 3/4. الناس عم يدوروا أولادهم. أرجوكم المساعدة، أرجوكم في كل العالم، أرجوكم المساعدة. والله هذا مو ضعف، هذا منتهى القوة إنه نعلي الصوت، هذا أبدا ما ضعف، منتهى القوة إنه نعلي الصوت. سوريا ما تركت حدا، سوريا فتحت بوابها وقلوبها، وبرجع بقول مؤمنية، واجبنا تجاه بعض. نعم. أرجوكم، هي نكبة ما لها علاقة بالسياسة، فهمنا بالسياسة في ناس بدها وما بدها. شكرا مرتجى الممثلة الإنسانة، شكرا لصوتك الموجوع، لوجعك، لصرختك.
جسر جوي يمكن اعتباره اليوم تنفيذا لتعليمات السيد رئيس الجمهورية اللي منذ الساعات الأولى للصباح أكد على ضرورة إرسال المساعدات وإرسال فرق الإغاثة كذلك. إذا تمكنا بفضل مساعدة جميع الوزارات ومن فضل التنسيق كذلك مع مصالح الوزارة الأولى من جمع أكثر من 200 طن. أن نتحدث عن 115 طن من المساعدات ستتجه إلى دولة سوريا الشقيقة، وكذا 95 طن ستتجه إلى تركيا ليلة اليوم. إذا كذلك هناك 45 مسعف من الهلال الأحمر الجزائري سيتجهون إلى سوريا. كان هناك تنسيق وطيد مع الهلال الأحمر السوري وكذلك الهلال الأحمر التركي وكذا مع الممثلات من الدبلوماسية في كلا البلدين لرصد مختلف الاحتياجات. الهبة تسجل للجزائر بشكل إيجابي، وهذا ليس غريب عن الجزائر. الجزائر دائما سباقة في أن تقف إلى جانب أشقائها، وخاصة في هذا النوع من الأزمات. فكانت هي من أول الدول التي تصدت والتي سترسل الإعانات، بالإضافة إلى رجال الحماية المدنية والهلال الأحمر، وهذا ليس غريبا. فهناك تاريخ وماضي عريق في العلاقة بين سوريا والجزائر، ونحن نفتخر ونعتز بما تقوم به الجزائر. فريق ثاني سيصل في الساعات المقبلة إلى سوريا. ما أهمية الاستفادة من هذه الخبرات وسرعة الاستجابة من قبل الحكومة الجزائرية وتوجيهات الرئيس تبون؟ الأمر بتقديم مساعدة أيضا عاجلة تمثلت في خطوة أولى كما ذكرت في إرسال فريق للمساعدة على الإغاثة من مديرية الحماية المدنية هنا في الجزائر، قوامه كما أعلن وزير الداخلية مراد 89 فردا. أعتقد بأنه أقل ما يجب أن تقوم به الدولة الجزائرية التي يجب أن نذكر لديها تقاليد راسخة في موضوع التضامن الدولي وتقديم المساعدة الإنسانية في حالات الكوارث وفي حالات أخرى. وهذه الخطوة هي خطوة أولى، وستليها كما ذكرتم أيضا خطوة ثانية السورية وسرعة تلبية النداء. اليوم يعني تتحدث، وهذا ما نتابعه عبر مواقع أيضا من العاصمة الجزائر، بأن هذا الجسر الإنساني وهذا جسر الإنقاذ سيستمر في الأيام المقبلة حتى انتهاء عمليات البحث عن ناجين محتملين. كيف يمكن الاستفادة أولا من خبرات الدفاع المدني الجزائري، وهذا ما نتابعه عبر مواقع التواصل، والمتصلة بعمليات إنقاذ في مناطق بالغة الدقة، إلى جانب أيضا الفرق الأخرى من أطباء وممرضين ومسعفين؟ الحماية المدنية في الجزائر راكمت خبرة كبيرة أثبتتها حتى بمشاركاتها المختلفة في أنحاء عديدة من العالم في حالات شبيهة. هناك المزيد من المساعدات التي الجزائر الحمد لله بلد لديه إمكانيات يستطيع أن يخصص منها لكي يتضامن مع كل البشر، وفي مقدمتهم الأشقاء في سوريا وفي تركيا.